Alors, une fois qu'on installe MetaTrader 4, qu'on se connecter à un compte existant, ديك الساعة باش كنتكونيكطاو في لو نون دو سيرفور. لو نون دو سيرفور كيوصل لكم باغ ميل كيكون اكس ام جلوبال جلوبال كيلك شوز. المهم ديك الساعة على حساب لو نون دو سيرفور. اون فوا باغ اكزومبل لو نون دو سيرفور ديالكم هو هذا، غتملوا لو لوغين اللي عاطينكم نتوما، puis le mot de passe. Ça marche? ديك الساعة تملو se connecter. Alors, une fois تكونيكتيتو في وسط الميتا تريدر كاينين عندنا هاد البلاصة ديال لي كوتاسيون، هنايا فين كيكونوا كاع لي بيرت ديفيز اللي كنسردو لكم حنايا شمن وحدة فوزالي تريدي. اوكي، اذا حتى ما جبرتوش هنا داك لا بيرت ديفيز اللي باغيين نتوما، تو سامبلومون كتكليكيو على هاد البلوس اللي كاين هنا اجوتي، صاروا مثلا ميجر باغ اكزومبل ما كايناش هاد باغ اكزومبل هذا نيوزيلاند كنديان دولار، ها هي كنرجعو كنجبروها، ها هي نيوزيلاند كنديان. ناخدو هاد ليكزومبل ديال هاد لو سينيال هذا ياك ديال استراليان دولار جابانيز ين هذا. شنو كنعملو له؟ شنو هنايا رينتر لونغ سيتادير باي، شورت سيتادير سيل. اوكي، شوفوا مثلا هنايا هاو هذا الشورت سيتادير سيل. اوكي، الوغ لونغ باي ليميت 79.70. ça marche. نعملو ايتاب باغ ايتاب. اوكي، الوغ شنو قلنا؟ استراليان دولار ين، ها هي كليكيو فيها نوفيل ترانزاكسيون، ها هي عندنا ها هما عندنا 4 تيب ديال، المهم 5 تيب ديال ليكزيكسيون ديال اي بيرت ديفيز. عندنا اكزيكسيون سولون المارشي، سيتادير دابا في هاد الساعه يا اما نعمل باي يا اما نعمل سيل. اوكي، سوا نعمل باي ليميت سيتادير حتى كيوصل واحد سيغتان بري، ديك الساعه عاد كيتيكزيكوتا لو تريد. سيل ليميت لا ميم شوز حتى كيوصل ان سيغتان بوين و كيتيكزيكوتا لوردر ديال السيل. باي ستوب حتى هو، سيل ستوب حتى هو. حنا في هاد الحاله شنو عندنا باي ليميت. سا مارش. الوغ باي ليميت شنو فالور عندنا؟ 79.70. ها هي 79.70. سا مارش. هاد لي فالور بالخضر وهذه بالحمر، هذه تيك بروفيت اللي هي التي بي، وهذه الاس ال. سا مارش. ها هي تي بي كتكون ديما بالخضر، هي تيك بروفيت، سيتادير لو نيفو فين يوصل التريد ويفا يتفرما في لي غان ديالو، و ستوب لوس فين يوصل ويتفرما في الخساره. اوكي، دونك تي بي 81.50 80.50، ستوب لوس اس ال 78.75. سا مارش. اكسبيراسيون ما كتاديوهاش. اون فوا عمرتو هاد لي فالور هادو vous exécutez كتعملو établir. دابا actuellement je peux pas mettre établir علاش؟ حيت aujourd'hui راه on est le dimanche, les marchés sont fermés كيتفتحوا حتى ل 11 د الليل في لا سيسيون ديال طوكيو. سي جوست ان اكزومبل. اون فوا ديك الساعه كتعملوه ديك الساعه كتلقاوه في هاد ليكون.